هل اقتربت الساعة؟ هل دنا اليوم الموعود من اقتراب تحققه؟ سؤال لطالما حير المسلمين في كل العالم بعد انتشار فيديوهات توثق لانحسار مياه نهر دجلة في العراق وصعود مدينة بكل مقوماتها إلى السطح. هل لهذه المدينة وانحسار نهر دجلة علاقة بظهور جبل من ذهب؟ يكون علامة على بداية النهاية. قبل أن نجيبك عن هذه الأسئلة، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك جديد قناة نمي عقلك. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن مجزرة تكون في آخر الزمان إثر خروج جبل من ذهب عندما ينحسر نهر الفرات، فقد قال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يحصر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل الناس عليه، فيقتل من كل 199 بسبب توالي سنوات الجفاف في العراق والاستعمال المفرط لمياه خزانات ري المحاصيل، وبسبب هبوط مستوى المياه في السد وتعذر ضخ الخزان بكميات كبيرة من المياه. ظهرت مدينة زاخيكو المفقودة إلى السطح بعد أن أمضت قرون من الزمان تحت الماء في خزان الموصل على نهر دجلة. مدينة زاخيكو تعود إلى عصر الإمبراطورية الميثانية التي كانت تضم أراضي بين العراق وسوريا، والتي كانت تضاهي في تقدمها الحضارة الفرعونية. ويعتقد أن مدينة زاخيكو كانت مركزا حضاريا مهما لتلك الإمبراطورية بين عامي 1550 و 1350 قبل الميلاد. وتقع المدينة في كامبون بإقليم كازاخستان، وقد كشف الانحسار عن مباني المدينة القديمة بما في ذلك تحصينات ضخمة ومجمع صناعي ومبنى تخزين متعدد الطوابق يعود تاريخه إلى 3400 عام قبل الميلاد. وقد كانت جدران الحصن في حالة جيدة رغم بقائها تحت الماء لمدة طويلة. ويرى علماء الآثار والمختصون أن بقاء الجدران سليمة يعود إلى سبب كونها كانت مغطاة ومحمية بالركام الذي أصاب المدينة خلال الزلزال الذي ضربها سنة 1350 قبل الميلاد. كما تم اكتشاف 5 أواني خزفية تحتوي على أكثر من 100 لوح بسماري يعود تاريخه إلى الفترة الأشورية الوسطى. كما عثر على بعض الألواح الطينية التي تحتوي على كتابات في مظاريف طينية وهي قيد الترجمة. إنه خبر جد رائع بالنسبة لعلماء الآثار الذين كانوا ينقبون عن هذه المدينة في سنة 2018، والذين قاموا باكتشاف قصر يعود إلى إمبراطورية ميثان الغامضة. لهذا فهذه الموجة الأخيرة الغير المتوقعة من الجفاف أتاحت فرصة لتوثيق أكبر قدر ممكن من مدينة العصر البرونزي، ويأمل علماء الآثار أن يقدم لهم ذلك الاكتشاف معلومات حول نهاية فترة ميثان وبداية الحكم الآشوري في المنطقة. لكن هنالك نظرة أخرى لهذا الحدث الجليل في الوقت الذي انحسر فيه نهر دجلة عن تلك المدينة الأثرية، لأن المسلمين يترقبون نبوءة محمدية تقول بانحسار نهر الفرات وظهور جبل من ذهب يكون سبب في ملحمة كبيرة. فهل للأمر علاقة بذلك؟ من أجل الإجابة لابد أن نعرف مدى تأثير جفاف نهر دجلة على نهر الفرات، والذي سيكون بداية الأحداث الكبرى. نهر الفرات ينبع من جبال تركيا وبالضبط من الجنوب التركي، ويمر بدولة سوريا وصولا إلى العراق، ثم يلتقي نهر الفرات بنهر دجلة في منطقة تسمى بشط العرب. بدأ التركي في بناء السدود على جنيبات كل من نهر دجلة والفرات من أجل الري وتوليد الطاقة ورفع نسبة مخزونها من المياه، حيث يصل عدد سدود تركيا إلى 600 سد. وأبرز هذه السدود سد أتاتورك على الفرات وسد إلسو على نهر دجلة، وهذان السدان من أضخم السدود في العالم. حتى إيران أخذت تبني السدود على نهر دجلة وحولت نهر قارون ليصب داخلها عوض أن يصب في شط العرب. فنهر دجلة ونهر الفرات ينبعان من مكان واحد وهو الجبال التركية، ويلتقيان في شط العرب، فهما خطان متوازيان ولا بد أن التأثير بينهما متبادل، فإذا جف أحدهما قد يؤثر على الآخر ويجف كذلك. وكما جرت العادة فإن حكمة الله اقتضت خلق الأسباب لكل حدث، فتوالي سنوات الجفاف والتحكم في مياه النهرين من خلال الكم الهائل من السدود التي تبنى عليهما سيؤثر على صبيبهما. وكما قل الماء في دجلة وكشف لنا مدينة زاخيكو، فإن قلة الماء في الفرات يتسبب في ظهور وخروج جبل من ذهب. وقد كانت هناك محاولات للتنقيب على الذهب، وثم العثور على كميات كبيرة جدا في مدينة اسمها الكمالي في بغداد. فوجود الذهب بين دجلة والفرات هي حقيقة علمية، وخروج جبل من ذهب هو موعود رباني. لكن عندما يخرج هذا الجبل من الذهب ونحن لازلنا أحياء، ماذا نفعل؟ في هذه الحالة
فإنه يجب علينا الالتزام بما قاله صلى الله عليه وسلم، حيث أوصى بعدم الاقتراب من هذا الجبل، كما جاء في الحديث: يوشك الفراف أن يحصر عن كنز من ذهب، فمن حضره فلا يأخذ منه شيئا.